3 2 1. شنو هاي؟ بس هاي مالتك مو مال اسد. لا. هاي مالتك مال لا والله مال اسد. لا، دقيقه، فهمتني غلط. هاي شلون الاسد؟ استطاع ما مسوي نفسه. ها، هيك. انت مالتك هيك كانت مرتخيه. على السريع، اريد اسالك سؤال: ايش قد وزن كرة القدم؟ بسرعة. انت اخوك كذبت لنا فيها. ليش؟ جبتها وخليتها وخليت العالم بالتعليقات. ايش قد وزن كرة القدم؟ رقيه هي 4.5. انت قلت 4.5. يعني انتم هال 30 نفر من 40 نفر اللي كلكم ويا الطاقم، ايش قد؟ 40، 50؟ 50. 50 نفر تقريبا. 65 وبرا مليون. زين، شلون غنى يا همام؟ غنى هي مال حسام الرسام أغنية. ايش قال؟ عراقيين. ايش قال؟ ايش قال؟ هي غير هاي مال عراقيين. عراقي. هاي صوتك حلو.